اصبر شوف. منهم. ها واحدة واحدة. ايه هاي. اهلا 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 وجه الربح اهلا. هذا نصور لهم ال double. هاو جا بدا يجي ال matériel نظيف. اروح ابوي هات لي الرقم هو الاول. 0. الرقم 06. 06. 96. 96. 27. 27. 30. 30. 82. 82. هذا الرقم الاول. الرقم الثاني. 06. 06. 65. 65 65 وحده اخرى. 22 18. 22 18. هذا راه خوينا راه هنا عندنا في عين وسارة عنده هذه لبس بها هايلة. اروح ابويا اروح تبعني تبعني. اليوم راه البيجو راه جاتني البيجو اليوم عمك البيجو راه قرا قدامني. افتح لي capot والله يفتح لي. سبيقه واش راه فيها؟ شوف الله فيك عندي. قال لكم فيها بلايصات مبنترين وبلايصات مش مبنترين. ال numéro ثاني خيرات قانون الله يبارك. دقادقها كاع زينين الله يبارك فيه. والو خيرات. اللي صدر تاعها d'origine الداخل هي والو ما كلش ما حيه تاع الدار كلش تاع الدار. صلاة النبي. تبيعوا تبدل ولا تبيع؟ ولا نبيع. قال لكم بيع فيها سوارده. هاي اللي مهتم مرحبا به. ها خيرات الله يبارك. هذه قرصة مش فروه هذه. لا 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 مش فروه. اي هذه قرصة بعد تعود على بالكم. ها هذه افتح لي افتح. اي هساك افتح افتح. افتح لي قصة افتح لي قصة نروح نطلعوا القصة هي ولا بعد. ها ها مخيوتنا الله يبارك راهم جاونا. جاونا من قلمه. خوينا جانا من قلمه. مرحبا بك خويي. الله يحفظكم وناس قلمه. الله اهلا وسهلا. خيرت. وش من عام القرعة؟ 14. 2014 ما زالت. اوه سهلة. الهي ما تبانوش في الفيديو. هاي افتح لي من هي الصالون شوف نطلعوا عليه. خيرات الله يبارك. تبيعوا تبدل ولا تبيع برك؟ بيع نبيع. قال لكم بيع فيها سوارد. اللي مهتم بالامر عيط عليها راه هنا في عين وسارة ويلي جلفه كاش ما ساوموكش ما قالوا لك. قال لكم مازال ما ساومونيش. اللي مهتم بالامر يعيط له عليه. هاي العظمة ثاني زينة suspension moteur. كلش مريقل. قال لك كلش مريقل صلاة النبي. نواد جد. لا لا كل تاع الاخر. هاي ايه مرحبا بكم خوتي والسلام.